بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا اللقاء وكل لقاءاتنا أن تكون خيرة ومباركة ونافعة، ونحمده جل وعلا على ما يسر من اللقاءات العلمية وغيرها من اللقاءات الخيرة، ويسر من الجهود المباركة لمكاتب الدعوة سواء في هذه المدينة أم في غيرها، وهذا والحمد لله من فضل الله جل وعلا، ثم بجهود المسؤولين وتعاون الجميع. فنسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسداد والأجر والثواب والعلم النافع والعمل الصالح. أصول الفقه كما تلاحظون متكونة من مفردتين: أصول وفقه. الأصول يمكن معناها بمفردها يمكن أن يأتي مع غير الفقه، تقول أصول التفسير، أصول الحديث، وهكذا بقية الفنون والعلوم ما تخلو من أسس ودعائم تقوم عليها تلك العلوم وتلك الفنون. الفقه إذا أخذ بمعناها الخاص فتكون الأصول خاصة، وإذا أخذ بمعناها العام تكون الأصول عامة. المراد هنا الفقه بمعناها الخاص، وحينئذ ستكون الأصول بمعناها الخاص. لو أريد بالفقه المعنى العام وهو الفهم مثلا، أو أريد به مصطلح عام وقد يراد به مصطلح خاص، فتتبعه كلمة أصول عموما وخصوصا تتبعه. فلو قيل أن المراد بالفقه الفهم اللي هو المعنى اللغوي، تكون حينئذ أصول الفهم معناه يصير أصول الفهم، وحينئذ تتغير الأصول بتغير معنى الفقه، فممكن يكون أصول الفهم وأصول الإدراك إلى آخره. إذا أريد بالفقه المصطلح وهو المراد، فالمصطلح ممكن ينقسم إلى مصطلح عام ومصطلح خاص. إذا أريد بالفقه مطلق الأحكام فهذا أيضا عام، ولهذا بعض علماء اللغة أو أهل اللغة عندهم نوع من فنون اللغة يسمونه فقه اللغة، وهو أيضا كذلك يكون عاما عندهم ويكون خاصا، إما المراد فهم اللغة وإما المراد نوع خاص من الفقه. إذا قيل أن معنى الفقه الحكم، فالحكم
إما أن يكون شرعيا وإما أن يكون غير شرعي، فيكون الفقه وتكون الأصول بحسب ذلك النوع من الفقه. فلو أخذ مثل فقه اللغة لكانت أصوله خاصة به، وهكذا لو أخذ الفقه بمعنى الحكم ويندرج فيه الوضعي مثلا، يكون أصوله تابعة لنوعه، تكون أصوله تابعة لنوعه. أما وهو المراد الفقه بمعنى الحكم الشرعي، فحينئذ تكون أصوله خاصة به وتابعة له. وممكن من وجه آخر أن الفقه يتبع أصوله باعتباره ثمرة لها. فأصول الفقه بالمصطلح الخاص معناها ممكن يعمم في كلمة أصول من أجل أن تشمل أنواعا متعددة، ولكن كلها تشترك في أن إما أن تشترك في معنى الأصل اللغوي، وإما أن يكون يدخل بعضها بالتبع وبعضها بالقصد. بعضها بالتبع وبعضها بالقصد. فالأصول بتعريفها المستقل جمع أصل، والأصل يطلق على الأساس من الشيء، ويطلق على القاعدة بمعناها العام، ويطلق على القاعدة بمعناها الخاص. بمعناها العام ممكن تكون القاعدة مرادفة لكلمة الأصل، كلمة قاعدة مرادفة لكلمة أصل في المعنى العام اللغوي المجرد. وفي المعنى الاصطلاحي ترادف الأصل باعتبار ويفترقان باعتبار آخر. ترادفه إذا كانت القاعدة دليلا، وأما إذا كانت حكما فهي لا ترادف الأصل. إذا كانت حكما عاما لا ترادف الأصل. وإذا كانت بمعنى الدليل هي ترادف الأصل بمعناها الخاص أيضا، وليس بمعناها العام. ويطلق الأصل ويراد به ما تفرع عنه غيره، يقال أصل وفرع. ويكون هذا في الحسيات وفي المعنويات. المعنويات العلوم والفنون، والحسيات الماديات كالبيت وكالإنسان وكذا إلى آخره. الفقه يأتي كما قلت لكم بمعناها اللغوي العام الفهم. قال الله تبارك وتعالى:
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أي يفهموه. وفي آية أخرى يقولون ما نفقه كثيرا مما تقول، يعني ما نفهم. هل هم نفوا أصل الفهم وإلا نفوا نوعا من الفهم؟ ويظهر والله أعلم أنهم نفوا نوعا من الفهم وليس أصل الفهم، وإلا لما صلحوا للمحاجة. هذا غير مراد في المعنى الاصطلاحي. فالمعنى الاصطلاحي للفقه هو معرفة الأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. هذا التعريف وتعريف الأصول أيضا يدخل فيه ما هو بالقصد وما هو بالتبع. أصول الفقه يعرفونها بأنها أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد. هذا التعريف من وجه أخص من تعريف الأصول بمعناها العام، الأسس والقواعد أو كذا، ومن وجه فيه ما يخرج عن الأصل من حيث معناه اللغوي. الأدلة ممكن تكون داخلة في الأصول بالمعنى اللغوي، وكذلك هي داخلة بالمعنى الاصطلاحي، من حيث أن الأصول، من حيث أن الأدلة أصول، يعني معنى الأصل متحقق في الدليل بني عليه الحكم وهو أساس للحكم. لكن طرق الاستفادة إما أن تكون داخلة بالتضمن، وإما أن تكون بالتبع، لأن طرق الاستفادة وسائل، والوسيلة غير المقصد وغير الأصل. معرفة دلائل الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها، فهذه داخلة مع الأصول إما بالتضمن وإما بالتبع. معرفة حال المستفيد هذه أيضا من باب أولى، ليست من معنى الأصل، ليست من معنى الأصل. فالأساس في أصول الفقه هو الأدلة، الأساس هو الأدلة، وهي التي ينطبق عليها معنى الأصل. وأما كيفية الاستفادة اللي هي طرق الاستفادة فهذه بالتبع أو بالغلبة أو بالتضمن ونحو ذلك، ومن باب أولى حال المستفيد. أصول الفقه بمعناها الأدلة وطرق دلالة الألفاظ
بهذا المعنى المجرد بدون إضافة إلى نوع من الفقه هي أو قدر منها أو بعضها تاريخا يمكن يقال أنه موجود قبل الرسالة، باعتبارها إذا قلنا أنها أصول لفقه مجرد، ليس لفقه شرعي، لفقه مجرد. العرب قبل الإسلام ما كانوا يتفاهمون مع بعضهم ويتخاطبون ويستدل بعضهم على بعض ويحاج بعضهم بعضا ويلزم بعضهم بعضا ويعيب بعضهم على بعض ويلوم بعضهم بعضا، هذا بناء على أصول. يعرفون الخطاب العام ويلزمون على مقتضاه، يعرفون خطاب الأمر ويلزمون على مقتضاه، يعرفون خطاب النهي ويلزمون على مقتضاه. عندهم أعراف، ما نتكلم الآن من الناحية الشرعية، عندهم أعراف يمشون عليها، يحاسبون على من يخالفها، يمدحون من يوافقها. عندهم قياس لغوي، هذا بمعنى فقه مجرد، فقههم. أنا لاحظوا ما سبق أن قلنا أن الفقه ممكن يعني يأتي أعم، مصطلح من وجه وعام من وجه آخر. فهي بهذا الاعتبار قدر منها موجود قبل وجود الرسالة المحمدية النبوية على صاحبها الصلاة والسلام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. ولهذا لما جاء القرآن، لأن هذا الكلام لماذا؟ أنتم تعرفون، كلنا نعرف. ومن ألف في الأول من ألف الشافعي مثلا أو الحنفي مثلا، الشافعي والحنفي كلهم متأخرون عن بعثة النبوة بأكثر من قرن. الشافعي ولد 105 أو ولد 150. الشافعي رحمة الله عليه ولد عام 50 و100، نصف القرن الثاني. وأبو حنيفة توفي 150 وولد عام 80. مضت 4 أخماس القرن الأول، 4 أخماس القرن الأول وبقي خمس. طيب، ومن هذا التاريخ إلى وقبله عمل الخلفاء الراشدون، وعمل بعدهم الخلفاء، وعامة المسلمين عملوا بدون أصول؟ ما يمكن. إذن طيب، وين الأصول التي عملوا بها؟ طبعا دخل قدر من الأصول بالمعنى الأخص، فيه عام، فيه أعم، وفيه عام، وفيه خاص، وفيه أخص. يمكن العام والعام وكل الأربعة هذه تنطبق على ما قد سبق بيانه وذكره، على ما سبق بيانه وذكره من الكلام الأول المتقدم. فهنا بعد النبوة أتت أنواع من الأصول لم تكن موجودة من قبل. ونوع
من الأصول موجود من قبل، ينطبق على الأدلة وعلى طبعا انطباق بعضي وعلى دلالات الألفاظ. السلام عليكم. أنا في درس وأتصل عليكم في المساء إن شاء الله. السلام عليكم. فالذي في الشريعة بعد النبوة مصدر النص، ما هو قدر من الاجتهاد. وأما قدر من الاجتهاد ومن الأدلة التبعية لكن تختلف في مضمونها وتتفق في أسمائها، لما قال عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، الشريعة لما جاءت هل أنكرت كل الأعراف عرف العرب الذي قبلها؟ ما أنكرته كله، ما كان حسنا أقرت محاسن العادات ومكارم الأخلاق وما بين الناس. من مثلا خذ في الفروع، خذ مثلا جعل الدية على العاقلة في الشرع، جعل الدية على العاقلة جعلها النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذا مأخوذ فيه معنى اعتبار العرف، عرف العرب، كانت القبيلة تتناصر يعني ينتصر بعضها لبعض وتتعاون وتتآزر وتتحامل. طبعا نوع من النصرة وكذا معروف أنه مذموم وإلى آخره وكذا، فأبقى النبي صلى الله عليه وسلم هذا النوع من التناصر من النصرة، جعل الدية على العاقلة، لا وهي طبعا بحكمها الفقهي إذا كان نوع القتل ماذا؟ خطأ، نعم، أو شبه عمد على تنزيل ما، لسنا الآن في الخوض في دقائق الفقه. وأما في القتل العمد، أن لو صار فيه تناصر في قتل العمد لكان فيه بعض الحال، وإن كان التناصر العام ما منعته الشريعة حتى في القتل العمد. إذا طلب الأولياء الدية وأراد أن يتبرع من يتبرع لا يمنع شرعا، لكن ليس إلزاما، لأنه هنا جناية قوية وكذا. المهم هذه مسائل فقهية بس جاءت هكذا عرضا. فنوع من الأصول بمصطلحها الخاص أنها أسس وقواعد للفقه الخاص أحكام الشريعة، هذا لا يعرف إلا بعد وجود الشريعة، وهو النص كتابا أم سنة، قرآنا أم سنة. وقدر من الاجتهاد، القياس، المصلحة لما استدل، هذا من باب المثال بس، إن شاء الله نعود نرجع قليلا. المصلحة لما استدل بها الخلفاء الراشدون رضي الله عنهم، هل فهموها فقط؟ لاحظوا كلمة فقط، هل فهموها فقط من الوحي اللي هو الكتاب يعني والسنة، وإلا لها خلفيات سابقة؟ لها خلفيات سابقة، لأنها هي عمل يلبي حاجة الناس، يوفر حاجاتهم، يقضي مآربهم، فهو مقبول عندهم بحسب حالهم. نعم، نأتي ونقول هذا ليست مصلحة أو على الأقل مرجوحة، نعم، لكنها موجودة من حيث الأصل، ولو نقحت ونظمت، أي أعني ذلك في تلك الجزئية،
لربما صلحت، أزلنا عنها ما يخل بها وكذا وإلى آخره. لما جاء عمر، طبعا أنتم لما درستم على أن المصلحة مثلا كمثال يعني ليست موجودة في القرآن والسنة بمعناها الخاص في الجزئية التي يراد أن يستدل عليها بها، في الجزئية. القرآن كله مصلحة، السنة كلها مصلحة، كلهما خير، هذا ما في بحث. البحث في جزئية بعينها لو كانت مسماة في القرآن والسنة بعينها ما عاد احتجنا لغيرهما. إذا وجدنا في الكتاب والسنة لا نحتاج لغيرهما، فإن أوردنا غيرهما فهذا إيراد يعني مكمل فقط، والتكميل لا بأس به. ولهذا تجدون عند الفقهاء يقول وهذه المسألة ثابتة بالكتاب وبالسنة وبالإجماع، وربما قال وبالقياس. الكتاب والسنة والإجماع ظاهر اقترانها ظاهر. فالكتاب قد يكون مجملا وتكون السنة مبينة ومفصلة. فإذا قلنا صلاة الظهر بكيفيتها المعروفة لا بد أن نقول ثابتة بالكتاب وبالسنة. الإجماع فائدته ما دام عرضناه أنه يقطع التأويل، لا أعم من التأويل، يقطع الاحتمال الوارد على الدليل، يقطع الاحتمال الوارد على الدليل. أنا قلت عدلت عن كلمة التأويل وقلت الاحتمال. فالاحتمال إما أن يكون احتمال النسخ، هذا لا يأتي في التأويل، وإما أن يكون احتمال التأويل، فيكون احتمال أعم من كلمة التأويل بمفردها أو بعينها. ومن فوائده أيضا يحمي النص من أن يتطرق إليه بالمعارضة، يحمي النص من أن يتطرق إليه بالمعارضة. هذا قدر من الأول وارد في هذه اللفظة. ويجعل دلالة النص، يجعل ثبوته ودلالته قطعية، يجعل كلا من دلالته وثبوته قطعيا. فالثبوت معناها ما عاد يحتمل النسخ، والقطع معناته ما يحتمل التأويل. فهذه فوائد ذكر الإجماع مع الكتاب والسنة. وفوائد السنة قد مرت. والكتاب فائدة ذكره مع السنة قطعية الثبوت، لأن من السنة ما ليس قطعي الثبوت، فالقرآن قطعي الثبوت. هذه فائدة إضافية قد لا توجد في الحديث الآحادي. فإذن تاريخ الأصول قدر منه قبل النبوة، محمول مع الناس لغة وعملا. لما قال عمر رضي الله عنه لما جاء مسألة جمع القرآن، وقال عمر لأبي بكر القتل استحر بالحفاظ فاجمع القرآن، قال كيف أفعل أمرا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم؟ قال هو والله خير. قوله خير
هذا معنى المصلحة. طيب من أين أتى بها؟ من اعتبارات نحن لا نعلمها، الله أعلم ما الذي ورد في نفسه من الاستدلال على كلمة خير، ولكن لما نظر إلى ما يحققه جمع القرآن من الخير للناس أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، قال هو والله خير. وهذا معنى المصلحة. وممكن يستدل على الأصل الخاص بأصول عامة، ولكن الاستدلالات المنطقية الدقيقة هذه ربما ما كانت في صدر الإسلام بدقتها المنطقية، أما بمعناها الواضح والجلي والمفهوم لا شك. ما من خير إلا وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أمكنوا به ممن جاء بعدهم، فهما ومعنى وعلما وعملا، فهما ومعنى وعلما وعملا. لهذا لما ظهر اصطلاحات العلوم ذهب المنظرون، وهذا عمل طيب منهم رحمة الله عليهم جميعا وكتب أجرهم وجزاهم الله خيرا، ذهبوا يستدلون بأحوال من الصحابة. طيب يمكن واحد يقول لهم طيب الصحابة ما كان عندهم أصول فقه، هم استدلوا وهم يعلمون ماذا يريدون، لكن يمكن في الأزمنة المتأخرة نجهل بعضا. فلما قالوا تجدون الآن اذهبوا لدلالات الألفاظ تجدون عليها استدلالات بتطبيق الصحابة القولي أو الفعلي، يعني قول أو عمل، للنصوص الشرعية. يقولون مثلا يأتون وقالوا نوع من العام أو قول خلنا نأتي بالظاهر الأكثر، يقولون مثلا العام يشمل جميع أفراده ولا يخرج منه فرد إلا بدليل يخصه. طيب تمام، ما دليلكم؟ قالوا إن أبا بكر استدل على فاطمة رضي الله عنهما وأرضاهما لما طالبت بميراثها من أبيها، هي استدلت أيضا بالعام، عموم قول الله تعالى يوصيكم الله في أولادكم، قالت هذا أبي وأنا ابنته أحد أولاده، ولم يعترض عليها رضي الله عنه ولا غيره على هذا الاستدلال، لكن أتى بمخصص: إنا معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة. فإذا هم أجمعوا على دلالة العام وأنه يشمل جميع أفراده. طيب من أين أخذوا هذا؟ بلسانهم العربي، واللسان العربي هو قبل الشريعة ولا قبل النص الشرعي، ولا النص الشرعي قبله؟ اللسان العربي قبل النص الشرعي، أنزلناه بلسان عربي مبين. هذا نوع من دلالات الألفاظ. وهكذا العرف، مثلا الذرائع طبعا العلماء رحمة الله عليهم لما كتبوا اكتفوا بتاريخ الشريعة، لأنه لا يحوجهم الأمر، ما أحوجهم الأمر والحمد لله، ولا يحوجنا إن شاء الله حتى نحن، لكن من باب الفهم والمعرفة. وإذا
قيل ولا قيل، فيكون عندنا فهم جيد، لأن التأليف متأخر. إذا كان الشافعي متقدما فأكثر كتب أصول الفقه من القرن الثالث وما وراءه، انتهى عصر الاحتجاج وانتهى عصر اللغة فيخشى يدخل علينا من هذا الباب ولا شيء، فنعرف أننا ماشيين على خط بلسان عربي مبين حتى قبل نزول النص الشرعي، لأنه مؤرخ بالنبوة، نبئ بكذا وأرسل بكذا وأول سورة نزلت كذا وأول آية نزلت كذا، معروفة مكتوبة تاريخا مكتوبة لكن يجب أن يكون عندنا هذا الفهم، هذا الفهم. الذرائع لأنها هي ناتجة من حاجة الناس، كثير من الأدلة التبعية هي ناتجة من حاجة الناس ومن تعاملاتها، مما فطروا عليه أو جبلوا عليه أو ألهموه. لهذا جاء القرآن وما عيي عليهم بل فهموه. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. لو قدر أن النبي صلى الله عليه وسلم ما فسرها لهم لما كانوا مع أنه عليه الصلاة والسلام بين القرآن وفسره وكذا، لكن ما نعلم أنه فسر كل آية وكل جملة، بل العلم والله أعلم بما يدل على أنه ليس كذلك، فسر وبين صلى الله عليه وسلم، وهذه وظيفته العالية، ولكن لا يعني أنه فسر كل آية. لو كان كذا لكان بعد ذلك كل آية أورد، ولا سيما الذين عنوا بالتفسير بالمأثور، الذين عنوا بالتفسير بالمأثور لو كان عندهم في كل آية حديث وثيق صحيح لأسعفونا رحمة الله عليهم به، ولما عاد احتجنا إلى ما وراءه إلا من باب التكميل، وكما قلت لكم كأدلة رديفة مع الكتاب والسنة والإجماع. إذ قول من بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو إن اندرج فيه فهو تبع له، وإن خالفه فهناك الأصل المعروف، لا قول لأحد مع قول رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لما كانوا يراجعونه في بعض الأحيان راجعوا، مراجعتهم له دليل لبعض الأدلة. لما قال وإن الله حرم مكة وكذا وكذا وكذا، قال العباس يا رسول الله إلا الإذخر فإنه لقيانهم وبيوتهم، أو كما صح به الحديث، فقال إلا الإذخر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذه مراجعة. التفت العباس رضي الله عنه إلى حاجاتهم وإلى ما يصلح حالهم، طبعا صارت بالنص والحمد لله. لو ما جاء النص هذا الاستثناء إلا الإذخر سيأتي اجتهاد من العلماء بعد ذلك، الشريعة كاملة والحمد لله وتامة ولله الحمد في ألفاظ بمعانيها ودلالاتها وقواعدها، وليس بلفظها الحرفي، وليس بلفظها الحرفي. وهذا معنى كمالها وتمامها، وهو كمال وتمام. إذا جهل أحد يعلم، إذا جهل أحد يعلم. المرأة التي راجعت زوجها
عفوا راجعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في زوجها، وبين الله لنا من منطلق حاجتها، قالت إنها قد كبرت سنها وتقدم بها العمر وصارت بحاجة إلى رعاية وكذا وبيت وكنف إلى آخره، ونثرت بطنها وكذا وكذا. ولما قال عليه الصلاة والسلام ما معناه قد ورد في الروايات ما يراها إلا قد طلقت، كان هذا اعتبارا لما كان موجودا، أن الظهار طلاق. هنا لا بد أن نبين ما دام جاءت هذه، أنه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قد يجتهد واجتهاده مثل اجتهاد غيره من حيث الأسس، على ماذا بنى هذه الرؤية. إذا صحت، أنا ما عندي علم الآن بصحة الرواية، كلمة ما أراك إلا طلقت، هل هي حسن وإلا ما صحيح، ما عندي بها علم الآن. هذا موجود، شوفوا تفسير ابن كثير في صدر السورة سيبين، على فرض صحته عنه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في هذه الجزئية الاجتهاد صحيح عنه ثابت بأصله، بجزئياته كل جزئية تحتاج إلى مراجعة ما يثبتها، مراجعة ما يثبتها. فإذا صح أنه قال ما أراك إلا طلقت، فمعنى ذلك أنه بناه على ما كان معهودا عندهم، أن الظهار طلاق. ثم بين الله جل وعلا بعد ذلك حكم الظهار، وبينه لها رضي الله عنها ولزوجها إلى آخر. نعم. كل هذا يدل على الحباب بن المنذر لما راجع النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في مسألة النزول في بدر: أهذا منزل أنزلك الله إياه فلا نتقدم عنه ولا نتأخر، أم هو الرأي ما معناه والحرب وكذا والمكيدة إلى آخره؟ قال بل هو الرأي والحرب والمكيدة إلى آخره، وبين له أن الأفضل كذا وكذا أن يتقدموا إلى آخره. على ماذا بنى هذا؟ على الرأي والحرب، على التجارب، على الخبرات. وهذا منه صلى الله عليه وسلم إقرار على، ما هو بس في الجزئية، لا، إقرار على المنهج، على الاستدلال، على طريقته، على كيفيته. لو صحت لفظة الطلاق نأخذ المنهج، الحكم خلاص الله تعالى بينه، لا نأخذ الموافقة منه عليه الصلاة والسلام على المنهج العام. طيب، فكيف يقول العلماء أول من ألف الشافعي وإلا كذا ولا إلى آخره؟ المراد أول من كتب وجمع. أنتم تعلمون في الحديث يقولون بدأ تدوين الحديث في عام كذا وكذا، الحديث محفوظ ولهذا لا يطعن علينا الطاعنون. ما هم طعنوا، بعض المستشرقين طعنوا في الله المستعان، أو حاولوا ما طعنوا بمعنى المصدر والحقيقة، لا يقدرون على هذا والحمد لله. لكن من حيث الفعل نعم، هذا منهم طعن، ولكنه طعن لم يؤثر والحمد لله. فإن الله حفظ هذا الدين، وحفظه لا يتم إلا بحفظ مصدريه.
وما لا يتم طبعا القاعدة المشهورة ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. ممكن يوسع في المعنى بدون تغيير لقاعدة العلماء، فهي مبنية على أصلها. ما يستلزمه الحال لزوما ذاتيا أو لزوما عقليا أو لزوما عاديا، لا بد أن يقع الملزوم، لا بد أن يقع الملزوم. اللزوم الذاتي طبعا هذا يظهر لأنه في المنطق وما نتعبكم به الآن وكذا، وفيه لزوم عقلي، تلازم العقلي والتلازم الذاتي، التلازم الحسي، ملازمة الظل لصاحبه، إذا رأيته لا بد أن ترى ظله بقدر وإلا بآخر، يعني أن لا تقطع أن له ظلا. والتلازم العادي إذا شرب الماء لزم منه الري، يعني أن يرتوي وأن يذهب العطش. إذا حصل الكسر يحصل الانكسار، حصل الكسر يحصل الانكسار. فالحاصل لما الشريعة محفوظة لا بد أن يحفظ مصدرها، ولهذا حفظت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حفظ كتاب الله جل وعلا. فأصول الفقه موجودة، والعلماء بل الناس قبل الشرائع يستدلون بها. بل لو رجعت للقصص القرآني في أحوال مجادلة الأنبياء لوجدت بعض ما يصلح أن يسمى أصولا بالمصطلح المعروف لدينا الآن. الأنبياء لما كانوا ينصحون أقوامهم ينهونهم عن الفساد ويأمرونهم بالصلاح، لولا أن هذا مستقر في النفوس لكان خطاب لهم بغير ما يعرفون وبغير ما يفقهون، وحينئذ يكون لهم حجة. ولهذا أنا قلت لكم قبل أن قول قوم شعيب ما نفقه هو فهم خاص وهو معاندة، وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. هم تصوروا أن لما نهاهم عن التطفيف وعن ضبط المكاييل والموازين تصوروا أن هذا سيضر بتجارتهم، وتصورهم غير صحيح. وقد بين لهم نبي الله صلى الله عليه وعلى نبينا وسائر الأنبياء الصلاة والسلام. أنا قدمت هذه المقدمات والله أعلم. أنتم معلوم عندكم السرد التاريخي ما أظنه ذات كبير شأن أن يهتم به في العرض، لكن هذه ربما أنها مهمة أو ربما أهم. لا شك أن وهذه حق إن شاء الله لا يغمض سلفنا المتقدم، لا شك أن الالتفات إلى التدوين وإلى الكتابة أنها فضل من الله جل وعلا، وأنها من حفظ هذه الشريعة. طبعا الحفظ إما أن يكون للأساس وإما أن يكون للتبعيات. حفظ اللغة هو حفظ للشريعة، حفظ اللغة حفظ للشريعة، ولا بد أن تحفظ اللغة، لأن بدونها لا نعلم ولا نعرف ولا نفقه، إذن لا بد تحفظ. ولهذا حفظت لغة العرب
حفظها النص وهي حفظت النص، لكن بطريق معين، يعني ما ودي أغرق عليكم في بعض الجزئيات. فالكتابة إلهام من الله، ولا شك أن الله ألهم علماءنا وسلفنا الصالح بإلهامات عظيمة، هذا فضل الله عليهم وفضل الله علينا، وهذا من فضله بحفظ هذه الشريعة جل وعلا. ومن أوفى بعهده من الله؟ الله قد تعهد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له. حتى الوسائل لا بد أن تحفظ، خاصة ممكن نقسم الوسائل إلى متغيرة وإلى ثابتة. ما في وقت وأطبقها على هذه، لكن ما في وقت لهذا الأمر. فهذا إلهام من الله وفضل عليهم، رحمة الله عليهم، وفضل علينا نحن من بعدهم، وعلى هذه الأمة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وهي داخلة في الحفظ العام، أي هذه الإلهامات وهذه الكتابات وهذه الكذا على الأقل في أصولها. ثم بعد ذلك المؤلف المتأخر والكتاب المتأخر، هل يندرج في أنه من أنواع الحفظ وجزئياته للشريعة؟ إذا كان فيه إضافة نعم، وغالبا فيه. كثرة التأليف وكذا لها مسألة أخرى، ليس هذا وقت النظر فيها. يروى عن الإمام أحمد رحمه الله أنه قال: كانت أقضيتنا، ما معناها؟ نروي بالمعنى، بأيدي أهل العراق، يقصد أهل الرأي الأحناف. طبعا أحمد متأخر كما تعلمون، فقد سبقه واستقر المذهب الحنفي استقرارا علميا وعمليا. القضاة، قاضي القضاة أبو يوسف وغيره سابقين لأحمد، سابقين للشافعي. كانت أقضيتنا بيد أهل، ما معنى بيد أهل العراق؟ حتى إما قال جاءنا الشافعي، وإما قال حتى جاءتنا الرسالة من الشافعي. كلمة رسالة يظهر لي أنه أرسل بها، هي عبارة عن وريقات، وأرسل بها ربما طلبت منه فقدمها، وبعد ذلك وذهب للعراق. لكن يظهر أن والله أعلم، الذي يظهر أن ذهابه بعد أن وصلت الرسالة إلى العراق. ولهذا بعد ذلك لما وصل تحاجه هو ومحمد بن الحسن، ومحمد أخرج تلاميذه المؤلف المعروف الحجة على أهل المدينة، على أن الشافعي يمثل علم وفقه أهل المدينة، رضي الله عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورحم الله التابعين بإحسان لهم إلى يوم الدين. وأخرج الشافعي أو أخرج تلاميذه كتابه إبطال الاستحسان. والعمل بالحديث مقابل يعني عمل أهل المدينة. الشافعي حاج أهل المدينة وحاج أهل العراق. المقصود كيف يقول أحمد كانت أقضيتنا بيدهم؟ لأنهم سبقوا في الكتابة وفي التأصيل وفي التنظير. فلما جاءت الرسالة استفادوا منها في فقه الحديث، لأنها عنيت بأصول الحديث
ولهذا فيها قدر من علم المصطلح. بعد أن تميزت العلوم ممكن يقال فيها قدر من علم المصطلح، بل قدر كبير وقدر عظيم. التأليف بشكل عام مشى وسنن الله حاكمة، السنن الكونية القدرية حاكمة للخلق. مشى التأليف في الجملة على السنن، فيبدأ قليلا من حيث الكم، متداخلا من حيث الوصف. يبدأ قليلا من حيث الكم ومتداخلا من حيث الوصف. ما بدأ تمييز بين الأصول والفقه والقواعد. احنا الآن عندنا يمكن 5 فنون ولا 6 فنون: أصول وفقه ومقاصد وقواعد فقهية، وممكن يضاف في الأسرار والحكم والغايات. هذه ما كانت هكذا، وإنما لو بحثتم، لو رجعنا إلى الكتب المتقدمة، مثلا رسالة الكرخي الحنفي أبو الحسن الكرخي جامعة بين الأصول وبين قواعد الفقه بعد التمييز والمصطلح وبين الفقه. رسالة الشافعي ممكن تقول جامعة بين أصول الفقه المعروفة، بين مصطلح الحديث، وبين قواعد التفسير أو بعض قواعد التفسير، تفسير النص يعني. وممكن فيها بعض الفقه. خذ الموطأ لمالك، إمام دار الهجرة وإمام أهل الحديث بلا منازع، من عصره وما بعد فهو إمام الجميع بلا منازع رحمه الله. شوف الموطأ فيه أنواع من الحديث، من أنواع الحديث على صغره. طبعا الكتب هذه الآن الكبيرة لو جردت من الهوامش والحواشي لكانت بضع ورقات، لكانت بضع ورقات، لكنها الفضل بعد الله للمتقدم، الفضل بعد الله للمتقدم سبحان من من عليهم، ونسأله من فضله جل وعلا. فيه أنواع من مصطلح الحديث: المسند والمرسل والمرفوع والموقوف والمنقطع والبلاغ وكذا وكذا وإلى آخره. في فقه الصحابة، في فقه أهل المدينة من الصحابة والتابعين وتابعيهم. فيها أنواع من الإجماع من أصول الفقه. العمل الذي كان عليه العمل، هذا الذي عليه العمل عندنا، هذا الذي كذا. أنواع الإجماع، عمل أهل المدينة بعدما ميز وشخص وإلى آخره. كتب محمد بن الحسن وكتب أبي يوسف فيها أصول فقه، فيها فقه، وفيها قواعد فقه، لأن الكرخي إنما استخلص منها، ولهذا يقول الأصول التي عليها مدار كتب أصحابنا، الأصول التي عليها مدار كتب أصحابنا. تنازع العلماء المذاهب، وممكن يعني نقول أن التنازع بين 3 مذاهب. من المؤلف أولا؟ الحنفية يدعون أنهم أولا، والشافعية وظن الحنابلة من مناصريهم. نقول يدعون ولا نقول يخبرون؟ أنا أظن أنكم فهمتم شيئا ما. الحنفية المتأخرون يمكن نقول لا بأس يدعون،
ولكن نقدر العلماء ونجل العلماء ونحترم العلماء، وليس معنى أن هناك عصمة لأحد، لكن يعرف الحق دون فإذا كلمة يدعون كلمة فيها فلنقل كل يخبر وكل يقول ويورد كذا وكذا. طبعا عالم الكبير لو قال ادعى العالم فلان ولا حتى كلمة زعم ولا شيء من هذا الباب بين العلماء فيما بعضهم يعني أمر. وأما نحن أنا وأنتم وأمثالنا وكذا لا، يجب علينا أن نحترز أكثر أكثر أكثر. فالحنفية يقولون هم الأولون، والشافعية يقولون هم الأولون. ممكن المالكية ما أعلم أن شيئا منصوصا الآن، يجوز عندهم وأنا ما رأيته، لكن ممكن تخريجا أنا أقول أنهم لا يمنع أن يأتي واحد منهم ويقول إن مالكا هو الأول، لأن الموطأ فيه ما يشير إلى ذلك. رسالة مالك إلى الليث بن سعد فيها أصول، لو رجعتم إليها لوجدتم رسالة مالك إلى الليث بن سعد تعد وثيقة أصولية، تعد وثيقة. طبعا ما نستغرب لأن علم الأصول موجود، ما نحن قدمنا له وجعلنا له بعضه في الجاهلية أنه موجود في الجاهلية، فأهل الإسلام أحرى وأولى، وهم أهل اللسان والصحابة الكرام رضي الله عنهم. كل الأدلة التي الآن تذكر المفترض أننا نذهب إلى فقه الصحابة وتراثهم ومروياتهم وما روي عنهم، مثل اللي هي كتب الآثار، مثل كتاب عبد الرزاق وكتاب ابن أبي شيبة والبيهقي على شيء، السنن الكبرى والمحلى لابن حزم وغيرها، كتب الآثار المتفرقة، ما كتب في السير مثل كتب الطبقات وكتب السير بشكل عام فيها. ولهذا لو فيه الآن ولله الحمد جهود لجمع آثار الصحابة وكذا، عنيت بها الأقسام العلمية، وهذا طيب في الحقيقة. الأقسام العلمية حينما توجه طلابها لما يكون فيه خدمة وفيه أثر عملي وعلى الطلاب، أنا قلت على بحكم أني أرى جملة منكم من الطلاب الذين في هذا الباب، على الطلاب أن يساعدوا الأقسام. هذه كلمة قد تفوت علينا قليلا، لكن أن بعض يغلب على الطالب، وكلنا طلاب، الرغبة في الاستعجال في التسجيل، ومن هنا قد لا يساعد بعض الأحيان على ما يراد، ولا يضيق على الطالب أو يحمل تحميلا بالغا، لا. أيضا على كل حال هذه قضية لأهلها لأصحابها يقومون بها إن شاء الله. طبعا أهل المذاهب على الرغم من أن المفترض أن الأصول، أنا قلت المفترض ما تكون محل خلاف بين أهل المذاهب، أنا أقول لكم منها قدر أصل يعني مأخوذ من إما من مرحلة ما قبل التشريع وإما من مرحلة التشريع. فما كان لغة فأهل اللغة، ما هم لا المذهب الفلاني ولا المذهب الفلاني، وإنما هذه هي لغة العرب، لغة القرآن والسنة، ما لنا فيها مدخل بالمرة. إذا دخلنا فله أسباب، وقد يكون دخول غير صحيح وغير مناسب وغير علمي، وقد يكون دخول علمي وقد يكون دخولا علميا ومناسبا له ظروفه وأحواله، ما أتكلم الآن فيه.
لكن المفترض على الأقل الأصول ملزمة للجميع. هذه لغة العرب ألزمنا الله بها، لأنه قال بلسان عربي مبين، ولهذا من شروط الاجتهاد عند العلماء بالإجماع يعني أن يكون المجتهد عالما باللغة بالقدر الذي يفهم به الكتاب والسنة، وليس القدر الدقيق الذي يصل كأنه إمام من أئمة اللغة أو النحو. لا، ليس هكذا. المفترض أنها ما تكون محل خلاف. يعني أنا أمهد بهذا لقولهم مدرسة أهل الرأي ومدرسة همين، من هم؟ يمكن الاسم ما هو معجبكم، المتكلمين. ها طيب، هو ما يقدر، ممكن لو كان فيه حرص من الطبقات المؤثرة في العلم واجتمعوا ليعدلوا بعض المصطلحات وأوسعوا تكريسها بين الطلبة تأليفا وتدريسا، ممكن على مدى أجيال تخف بعض المصطلحات ولو بقيت مدونة في كتبها. فعلم ما يسمى بعلم الكلام هو محدث، وصار ضرب بأطنابه بين الناس. إذن نقول مدرسة الجمهور ومدرسة الأحناف، لكن لا بد من معرفة ما كان سابقا. ما نقدر ننقطع عن تراثنا، ولا يصح لا عقلا ولا شرعا ولا عرفا أن ينقطع الجيل عن تراثه. أي جيل آتي، ولا جيلنا الآن ولا كذا، لا شك، لكن أن نعلم ونعرف ونميز ونحفظ ونستعمل ونهمل. أقصد نستعمل أي مصطلحا معينا ونهمل الاستعمال مع الفهم والحفظ لمصطلح آخر. هذا الذي أقصده بكلمة نستعمل ونهمل. هذا وجاء حتى في اللغة العربية. عندنا الوضع اللغوي وعندنا العرف الاستعمالي. الوضع اللغوي والعرف الاستعمالي، كلمة حقيقة ومجاز على التسليم بها، كلها من هذا الباب، من أن فيه استعمال. قولهم اللغة حية، نعم. قولهم اللغة تتطور، نعم. لكن ما المراد؟ لا بد من الفهم ومن هنا. نعم. مثلا لفظ الغائط في كتاب الله جل وعلا ورد وضعه اللغوي للأرض المنخفضة، ووضعه الاستعمالي للخارج الذي ينقض الوضوء. بين التسميتين تلازم. كانت العرب إذا أراد ما عندها كنوف، هذه دورة المياه، إذا أراد أن تقضي حاجتها ذهبت إلى الخلاء، فترتاد المكان المنخفض لأنه أستر للإنسان. مكان المنخفض ما يخفى عليكم. نعم. فإذا سئل قال جئت من الغائط، فصار لا يفهم كلمة الغائط إلا بالخارج من السبيلين، وخاصة أحد السبيلين، إلا إذا قيل إن البول يصير تبعا ويقال من السبيلين تبعا وتجوزا، هذا مجاز آخر أيضا أو استعمال آخر أو كذا. إذن تمايز التأليف. المذاهب الثلاثة تقريبا، أنا نسيت أن أذكر لكم فنا أنا قلت 6 فنون
من الأصول والفقه، ويمكن أكثر. يمكن لو دققنا في فن تخريج الفروع على الأصول، هذه معالجة، هذه جاءت معالجة لخلل تصوره أولئك المعالجون رحمهم الله. أصول الجمهور مشت على التجرد، تثبيت القاعدة وتأسيسها وتقويتها، وإذا جاء مثال فهو عارض. نحن بحاجة إلى النوعين من التأليف. طبعا قولنا أو قولي أولا أن الأصول لا ينبغي أن تكون محل اختلاف في أصولها. الاختلاف في التوابع وفي الوسائل طبيعي، ما هو بس لا ماشي، لا طبيعي جدا. وتعاملنا مع طبيعة الإنسان مطلب، ولهذا حصل بين الصحابة رضي الله عنهم في الاجتهاد نفسه. فالحمد لله أصول الأصول إن صح التعبير محل إجماع، والحمد لله. القرآن والحديث، وإن شئت تقول الأثر، والكليات من اللغة، هذه محل إجماع. أما أهل السنة فواضح الأمر، وحتى غير أهل السنة على اختلاف وفيه بعد في الحقيقة بين أهل السنة وغيرهم في التطبيق. فهم إذا جاءوا للسنة غير أهل السنة كالشيعة مثلا يقولون السنة، ولكن في التطبيق بعيدون عن، في التطبيق للمنقول وللمعمول به، للمنقول وللمعمول به. وغيرهم. أهل السنة فيما بينهم الحمد لله بينهم اتفاق كبير. المذاهب الأربعة والظاهرية طبعا بحسب المصطلح الخاص غير أهل السنة، منهم من هو قريب ومنهم من هو بعيد، اتفقوا على قدر كبير من الأصول، على قدر كبير من دلالات الألفاظ، وعلى قدر كبير من شروط الاجتهاد والتقليد وإلى آخره. لكن تمايزت صح التعبير الطريقتان. طريقة الجمهور هم لما قالوا المتكلمين أو كذا، لأن أكثر من ألف على هذه الطريقة ممن عرف في المصطلح الخاص بعلم الكلام بأنه منهم، ويظهر يريدون به الحجاج والاستدلال والنقاش والكذا وإلى آخره. لكن لا بد أن نعرف أن العقيدة، التوحيد، الإيمان لا يقال عنه كلام، ولا سيما عندما تكون هذه اللفظة لها دلالة فيها تشعر بشيء ما، وإلا الله سبحانه وتعالى سمى كتابه كلاما، وهو كلام. نحن نعرفه بأنه كلام الله، ما نعرف القرآن بأنه كلام الله. لكن فرق بين الاستعمالين وبين العرفين، عرف استعمال كلمة كلام بوضعها الخاص، وعرف أو قل بوضعها العام، وعرف استعمال الكلام في تلك الفنون. طريقة الأحناف سموها طريقة الفقهاء، وكلمة الفقهاء
لا بد أن نفهم أن الجمهور فقهاء، أن الجمهور فقهاء. نحن لا إن شاء الله يعني يتطرق إلى نفوسنا شيء من الغيرة من علمائنا ومن أئمتنا ومن طلابهم. حتى لو فرضنا أن الآن الأجيال ماشية مثلا على هاتين المدرستين، فزملاؤنا في السن وفي الكذا ما تأخذنا الغيرة عليهم في شيء، بل نعينهم ويعينوننا ونحبهم ويحبوننا ونستفيد منهم ويستفيدون منا إلى آخره، على فرض يعني. السلام ورحمة الله. طريقة الفقهاء أو تقول طريقة الأحناف هي تخلط بين الأصول والفقه وتكثر الفروع، وهذا من فضل الله. إذا أحسننا الاستفادة من التنوع، ولهذا لما جاء طبقة أخرى جيل آخر جمعوا بين الطريقتين، ابن الهمام وغيره، ابن الهمام الحنفي صاحب التحرير وغيره، وشرحت على، ولهذا قيل الجمع بين الطريقتين. الكتب المتأخرة تقريبا بقدر وبآخر، ليست بدقة ولا بانطباق، بقدر وبآخر، أنها على الجمع بين الطريقتين. حتى كتب الحنابلة، كتب الشافعية، تخريج الفروع على الأصول، وجاء تعويضا للنقص الذي وقع عند الجمهور في العناية بكثرة الفروع. لكن الجمهور أسسوا القواعد وبنوها بناء ممتازا، وإن كان يعني الله المستعان. طبعا الكتب المختصرة والمطولة، النصح، وما أدري أنا أسميه نصحا من حيث ما إن شاء الله أعتقده، لكن هل هو موافق للصواب الله أعلم. لا يقرأ الطالب في الكتب المختصرة إلا على يد أستاذ. أنا عبرت بأستاذ تروني أريد هذا المعنى. أستاذ معناها الحاذق في اللغة الفارسية. احنا نقول له الشيخ إكراما من الطلاب لإخوانهم المعلمين لهم، يقولوا له الشيخ كثيرا. لا لا لا، أريد أيضا شيخ وهو ماهر أيضا وحاذق، والحمد لله في كل خير، والخير موجود ولله الحمد، وعندنا أساتذة كرام، عندنا شيوخ علم ولله الحمد في الجامعات وفي غيرها. بس يحسن الاستفادة والمواظبة. الاستفادة ما هي ساعة ولا ساعتان ولا كذا وكذا، يعني اصبر لابد، اصبر وصابر ورابط تكن من المفلحين. هذه عامة في جميع أحوالنا، وإن كان أريد بها معنى خاص مثلا، لكنها في حياتنا ما ينال إلا بهذا، إلا بالصبر والمصابرة والمرابطة. المقاصد، ويمكن درستم، هو يمكن أيضا من الفهم القاصر أننا نفهم الشيء بتاريخ مؤلفه الكبير الظاهر الكذا. فقلنا هناك مشهور أن أول من ألف في الأصول الشافعي، نعم ألف جمع يعني، لكن ليست الأصول معلومة فقط من عهد الشافعي وما وراءه، وإلا معناته أضعنا الشريعة. كذلك المقاصد لا يعني أنها ورحمة الله عليه أبي إسحاق إبراهيم بن يوسف اللخمي الشاطبي الغرناطي رحمه الله، أبو إسحاق الشاطبي، لا هو أبرزها لا شك. هذا له إلهام من الله وفضل من الله عليه وعلينا من بعده، وندعو له ولكل من سبقنا بالعلم وبالفضل، ونشكر الله على ما أورثنا، له الحمد وله الشكر جل وعلا.
لا، المقاصد موجودة وليست من عهد الأئمة الأربعة وما وراءهم، لا، موجودة من عهد الصحابة، وقدر منها موجود في المجتمع الجاهلي. بمعنى مقصد. طب ألسنا نقول الضروريات 5 ونقول الدين ولا لا؟ ها وش ورا الدين؟ بعد الدين النفس. ها وش بعد النفس؟ العقل. وش بعد العقل؟ النسل أو العرض. وش بعده؟ المال. هذه الأربع كل الأمم تحفظها بقدر ولا بآخر. العرب حفظها لكن بحسب طبيعتهم، بحسب طبيعتهم. لكن ولهذا قيل محفوظة في كل ملة، وإن قلت في كل جيل من البشر، وإن قلت عند البشر فنعم. والدين إذا أخذناه بالمعنى اللغوي وما يرادفه من معنى اصطلاحي فأيضا هو موجود في البشر. البشر فطرها الله على التأله وعلى التعبد، إما أن تعبد الإله الحق وإما أن تعبد غيره، أليس كذلك؟ بلى. لكن الدين بمعنى الخاص ما حفظ إلا في الشرائع الإلهية، لا حفظ لا بأصله ولا بفروعه وجزئياته إلا في الشرائع الإلهية وفي الوحي الإلهي. فالمقاصد كذلك إذا قلنا بمعنى ما يرجع إلى البشر، ما يرجع إلى البشر. لكن الحفظ الصحيح والحفظ الكامل والتام والحفظ الحق لا يعلم على وجهه الصحيح إلا في الشرائع الإلهية وفي الوحي الإلهي. لكن مطلق الحفظ يوجد عند البشر. أنا أريد من هذا أن الشرائع ما جاءت إلا لتخاطب الناس بما يفقهون وما يعلمون وما يفهمون وما يعرفون، وإلا لكان التكليف بما لا يطاق، وحاشا لله أن يكلف خلقه. ألم يأخذ العهد على بني آدم أخرج ذريتهم من ظهورهم وألست بربكم؟ بلى. هي نعم. فالمقاصد أيضا كذلك. ولو جاء طالب علم وأراد كما أردنا أن أو كما قد بدأ استخراج الأصول مثلا من فقه الصحابة، فممكن نقول استخراج المقاصد من فقه الصحابة من تعاملاتهم، لما قال هو والله خير وكذا وكذا. السنة المقاصد محفوظة في الكتاب والسنة، ولا شك أنه يرجع منها قدر إلى، طبعا بعد الشريعة لا اعتبار لأحد مع الشريعة، لا اعتبار لأحد مع الشريعة، لكن نستفيد مما من الارتباط بين البشر وبين الشرع، أنه يتلقى من الفطرة. أهل التوحيد، أهل العقيدة، كلنا أهل التوحيد إن شاء الله، وأهل الإيمان، المصطلحون المؤلفون استدلون على قضايا من قضايا العقيدة بالفطرة، ونحن نستدل على قضايا من قضايا الفقه بالفطرة. نستدل، العرف ما هو إلا الفطرة إذا كان صحيحا، فإذا تغير فمعناته الجبلة تدخلت، الحاجات تدخلت. هل هذا التغير ينصدم مع نصوص الوحي أم لا؟ وهنا كل الأدلة التبعية موزونة بميزان الشرع. بس هنا جزئيات. المقصد الكلي ميزانه لا شك في الشرع، لكن إذا خالف نصا جزئيا هذه مسألة لها بحثها في حالها. الكتب التي مؤلفة في غير، طبعا نرجع وهي نختم بها الحديث،
مسألة أهل السنة ومن يقابلهم أو يخرج عنهم. في الاستفادة من العلم المؤلف أي مكان يعني. بالنسبة للأصول في كتب لغير أهل السنة. طبعا أهل السنة دوائر، الدائرة الواسعة لها الترضي عن الصحابة وقبولهم جميعا، هذه أوسع دائرة لأهل السنة. قبول الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، والحكم بعدالتهم رضي الله عنهم وأرضاهم، والترضي عنهم وقبولهم والثناء عليهم. هذه الدائرة الواسعة، هذه يدخل فيها على وجه الجملة المعتزلة والأشاعرة والماتريدية وغيرهم. ثم تأتي الدوائر، دائرة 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 دائرة، وما يستأنس به ويستدل به، وستفترق هذه الأمة على كذا، مما يستأنس به هنا ويستدل به. الطائفة الناجية من حيث طبعا هنا من حيث العقيدة ومن حيث الأصول ومن حيث المنهج، وليس من حيث الأخطاء البشرية الفردية. فأحدنا يكون قد عصى الله في أمر ما ويقال أنه فلان من الطائفة من الفرقة الناجية. لو فرضنا اسم من العلماء كلنا ندرك ما تعلمناه وما نطبقه عليه ونقول فلان من الطائفة الناجية، المعنى في العقيدة وفي المنهج وفي الأصول وفي كذا، لا في التصرفات. نسأل الله أن نكون ناجين جميعا من النار. وآباؤنا وأمهاتنا وجميع المسلمين. ما كان داخل أهل السنة بالوسع العام يستفاد منه مع ملاحظة الافتراقات الخاصة. ما أدري هذه مفهومة ولا ما هي مفهومة؟ يعني مع ملاحظة الدوائر الخاصة. فإذا جاء أمر يصطدم مع دائرة من دوائرنا الخاصة فننتبه له، أي بمعنى أن تلاميذنا يتعلمون على يد مشايخهم، حتى إذا ما استوى على سوقه صار هو شيخا أو أستاذا أو معلما أو موجها أو مرشدا لمن بعده. فكل الأجيال تكون صغيرة ثم تكبر، هذه سنن الله في خلقه. ما كان خارج الدائرة الواسعة، طبعا أنا وإن كان ربطتها بالصحابة لكن لأنه العنوان المشهور يعني أو العلامة الكبيرة، وإلا هناك مخالفات كثيرة بحسب الموضوع ممكن يستفاد، ولكن بحرص. حتى من قد نصفه بأنه اليوم معلم وموجه ولا أستاذ في الجامعة ولا غيرها ولا كذا، لا يمنع أن يستفيد، لكن بحرص دقيق، مما يكون لا يصطدم بأي دائرة من الدوائر، حتى الدائرة الواسعة. أن احنا قلنا اللي داخل الدائرة الواسعة أيضا لا يصطدمون، لا نأخذ منهم فيما يصطدم أو يفترق معنا في الدوائر
الضيقة بالنسبة للسعة يعني، ولا نحسب أنها حق إن شاء الله، نحسب أنها حق، وما نمشي إلا على هذا بإذن الله، أي أنه حق. فنستفيد منهم في خارج ما يخرق أو يصطدم مع أي دائرة من دوائر. حتى الذي خارج الدائرة العامة الواسعة لا يمنع أن يستفاد منه، والكل بحذر، لكن الحذر يتفاوت من دائرة إلى دائرة. هل إذا أردنا نبحث في تعريف الصحابي نأخذه مثلا من كتب الرافضة؟ لا، لأنه مباشرة ما هم إلا إذا الصحبة اللغوية يريدها هو. إذا أورد كلمة صحابة فهو يريد الصحبة اللغوية، ما الشرعية، وما معترف ولا بعدالتهم فضلا عن إلى آخره. أنا ما ذكرت لك مثال يعني وهو واقع. طبعا التعامل وكذا ليس التعامل، أنا نتكلم مع التعامل مع الكتب ومع التراث ومع المؤلفات ومع حتى لو كتب معاصرة كله من القرن الأول إلى يومك هذا إلى ساعة عمرك، القواعد واحدة تطبقها في هذا الباب. مما ينبغي أن يعتنى به في هذا العصر الحكم والغايات، هي يمكن أنها من توابع المقاصد، لكن ينبغي أن تبرز وأن يستفاد منها. فيها كتاب الدهلوي حجة الله البالغة، فيها ممكن بعض ما كتب الغزالي، التعليل في الفقه في كتب الفقه هو أيضا مما يساعد في هذا الباب. التعليل في كتب الفقه مما يساعد في هذا الباب. طيب، الإخوة في برنامجهم يقولون توقف للاستراحة ووجبة الغداء. أنا ما تكلمت سردا تاريخيا، هي معروفة هذه. أنا حاولت أن إذا الله أتمم إن شاء الله يتمم لنا ولكم بخير، أني آتي بأشياء ربما يحتاج يعني إلى ولو بعضها، أما كلها لا. أنتم الحمد لله عندكم قدر كبير من العلم، ويعلمنا جميعا ما ينفعنا. فإن كان ترون بعد هذه الاستراحة يعني إذا صلينا العصر نعطيكم ونستأذن من الإخوة، لا أعلم برنامجهم جيدا، ونعطي ربع ساعة لشيء من الأسئلة أو للمداخلات أو للمناقشات أو ثلث أو نحوها، فلا بأس. وإن رأيكم ولا أعلم صعب أني أتفهم من كل أحد بعينه، لكن إذا أحببتم أن نستأنس بآراء 5 منكم، ما وجه تحديد العدد في 5؟ العدد الأصل توقيفي، ما يعني. إذا نقول أقل الجمع 3، معنا مستند في أقل الجمع 3، ما زاد ما نستطيع نحدده. نعم. ونجعل طبعا الاستئناس الرأي، هل نجعلها ولا لا نجعلها، أي هذه الربع الساعة أو الثلث الساعة بعد العصر. وأما أني أرى الإطالة بعد العصر فلا أرى ذلك، لما أرى أنه قد الحمد لله وما بقي فهو مكتوب ومعلوم عندكم ومدون. وهذا أيضا ما ذكرته ربما أن له إشارات ووجود، لكن يمكن شيء من التفكيك إن صح التعبير، ولا من التحليل، وإلا من كذا. أسأل الله لي ولكم وللجميع وللمسلمين جميعا العلم النافع والعمل الصالح والتوفيق والسداد والفقه في الدين. نسأل الله جل وعلا أن يمن على المسلمين بالهداية، وأن يجمع كلمتهم على الحق، وأن يدفع عنا وعنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسأل الله جل وعلا أن يجزي قادتنا وعلماءنا ولاة أمرنا وعلماءنا كل خير على ما يقدمون، على ما يشجعون، وعلى ما يحرصون. ونسأل الله جل وعلا أن يجزي إخوتنا القائمين على مكاتب الدعوة في هذه المدينة وفي غيرها خير الجزاء، فإنهم يقدمون من الجهود ويكملون من الأعمال ويسقطون من الواجبات على بعضنا. شكر الله لهم وشكر الله لكم وأجزل الثواب للجميع. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.